السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبائي في الله، منوريني ومشرفيني وجودكم على راسي من فوق. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض كيكاية عيد الحب، وكل سنة وانتم طيبين. يلا بينا على المقادير. أول حاجة هتجيبي الشفشة بتاع الخلاط بتاعك كده، وهتجيبي ظرف من الجيلي. طبعا أنا هستخدم النهاردة جيلي فراولة، عشان طبعا أنا عايزاها تبقى لونها أحمر. فانتي لو انتي حابة بقى في اي وقت تاني تعمليها بأي لون تاني، هتستخدمي اي نكهة جيلي مختلفة باللون اللي انتي حباه. وهتجيبي كمان مج سكر، وهتروحي جايبة مية مغلية. دي كانت مية مغلية كوباية، وتروحي نازلة. طبعا كل المقادير هتبقى بنفس المج او نفس الكوباية اللي بتشتغلي بيها. وتروحي حاطة في الخلاط، وتروحي ضربة المية مع السكر مع الجيلي كويس جدا. وخلي بالك من الخطوات بالشكل ده كده. هروح جايبة كوباية اللبن دي حطاها، برضو اللبن يكون سخن ولو مغلي برضو يكون حلو. تروحي برضو نازلة ضربة كله مع بعضه لحد ما يمتزج الخليط كويس أوي مع بعض. بعد كده بقى هتبتدي تحطي الفانيليا، وهتبتدي كمان ان انتي تحطي. بصوا انا في هنا لون طعام، حابة ان انا ادي لون احلى، يعني ادي لون اقوى. انتي حابة ماشي، مش حابة مفيش مشكلة. هنا وانا بحط باللون الطعام اللي هي حتة البلاستيكية بتاعت القطارة وقعت في قلب الخلاط، فانا رحت شايلها بالمعلقة يعني. ورحت جايه هنا جايبة الكوباية من الزيت، وتانيت ننزل بيها واحدة واحدة لحد ما عمل لي الخليط ده. هروح جايبة الكوباية دي بقى، وهروح جاية حطاها في قلب التلاجة كده. خلاص، نفس طريقة الجاتو شاتو، بس دي بطريقة اللي هي بتديني اللون. وكمان لما الجيلي بيمسك يا جماعة بيبقى تحفة بجد على الكيكة من بره. وهروح جايبة 3 بيضات، واروح جاية طبعا بيبقوا بدرجة حرارة المطبخ. وهروح جاية حاطة معلقة كبيرة كده من الخل، عشان خاطر الزفارة بتاعت البيض، مع الفانيليا كمان السايلة دي بصراحة ما بتخليش في ريحة اي زفارة، بس كمان هو محسن للمعجونات الخل، وانتوا عارفين ان انا بحب ادخله معايا في كل حاجة. جبت هنا الخليط، ورحت جايه صباه زي ما انتوا شايفين في قلب الطبق. وهبتدي بقى انزل عليه بالدقيق تدريجيا شويه بشويه كده، وهبتدي ان انا اضربهم كويس قوي بالمضرب اليدوي. وهنا هروح جايه موقفه، واروح جايه نازله بكيس البيكنج باودر. حابه بقى ان انت تخلطيه مع الدقيق تمام، مش حابه دي براحتك. كل كوبايه سوائل بتاخد منك كوبايه دقيق، يعني دوت خدوا مني 3 كوبايات من الدقيق، عشان طبعا في كوبايه ميه وكوبايه لبن وكوبايه زيت. تمام. وطبعا الدقيق حسب برضو زي ما انا قلتلك الزيت الدقيق حسب يعني ايه. كل دقيق مش زي بعضه، في دقيق بياخد سوائل كتير، وفي دقيق ما بيحبش السوائل. فبرضو انتي تنيتي تحطي تدريجي لحد ما يطلع معاكي القوام في الاخر. طبعا انا طلعت الكيكة هنا من الفرن، كانت طرية جدا. بس انا بصراحة يعني ما صبرتش عليها لما بردت، لان طبعا كنت مستعجلة في الفيديو. بس انتي المفروض تسيبها لما تبرد تماما، تروحي جايه حاطه عليها الخليط، وتروحي بقى مزينها بالشكل اللي يحبك. انا بصراحه كان عندي شويه كريمه، رحت حطاهم في كيس كده من بتاع اللبن، ورحت خرموه خرم صغير، ورحت ايه ماشيه بيه بالشكل اللي هو الطولي ده. وبعد كده رحت جايبه عصايم بتاعه الشيش طاووق، ورحت جايه تنتني امشي بيها كده لحد ما انا عملت الشكل اللي هو ايه ام- احنا متعودين عليه. بمعنى اصح بيبقى اسهل شكل بالنسبه لنا، وبيدي شكل حلو برضه. فالتزيين ده بتاعك انتي. وطبعا عشان هي كيكة عيد الحب وكله احمر في احمر فانا جبت صوص الفراولة، وبرضه مشيت عليه. طبعا صوص الفراولة ده تحفة، بيدي طعم خرافة بجد والله يا جماعة، حلو جدا. بيديكي طعم كده وانت بتاكلي الكيكة، كأن شفتوا الكيكة بتاعت زمان اللي كانت بتبقى بطعم الفراولة.
هي بتبقى بنفس الطعم كده. وبالشكل ده كده هكون خلاص خلصت. بصوا بقى، المادة السائلة اللي فوق دي كلها لما تتحط في التلاجة هتجمد وهتبقى جيلي، وهتبقى طعمها تحفة. بس انا قلت لكم انا استعجلت لان فعلا كنت عايزة اقفل الفيديو وكنت مستعجلة. فانا طبعا لازم دي بتتحط طبعا في التلاجة زي ما اتفقنا. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، واحلى صينية عيد حب، وكل سنة